وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي ندويو على السيت اب ديال البروجي اون اوتيليزون انجولار سي ال اي. كنا هضرنا عليه ديك المره اون تيوري، دابا غنشوفو لا براتيك. دونك اول حاجه هنا كنلاحظوا باش تخدموا انجولار سي ال اي خصنا نديرو واحد الام بي ام اي، يعني ام بي ام انستال موان جي، يعني انستالي جلوبالمون هاد الباكيج باش يولي لنا لي كوموند ديالو فيا التيرمينال. دونك انا جو سوبوز كو نتوما عندكم ديجا ام بي ام، ديجا عندكم النود، ما بغيتش ندخل في هاد الشيء عافاكم حيت سي فريمون فاسيل باش تانستالاو، سا فا نو بروندر دو طون. في جوجل دغيا تلقاو هادشي، ما علينا. دونك غندير واحد الام بي ام اي انستال موان جي جلوبالمون ديال انجولار سي ال اي. انا ديجا عندي دونك كليكيو نتوما على اونتري. المهم ابخي اون فوا تانستاليو هذا كلشي هو هذاك، دير واحد الام ان جي نيو وعطيو شي سميه. انا مثلا غندير ان جي نيو، بغيت نسميه ان جي باش نقول بلي سي ان بروجي انجولار اكزامبل. كليكيو على اونتري حيت سا برون دو طون، انا ما غاديش نديرها ديجا درتها، غنوريكم ليكزامبل ديريكتومون. هنا هضرت على واحد القضيه مهمه، تيري ستيل ليس اس سي اس اس، تقدروا تزيدوا حتى ساس اكسيتيرا. المهم غابيدمون الناس اللي ما عارفين شنو الفرق بين اس سي اس اس و ساس، اون فيت ليس ولا ساس ولا اس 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 بحال سي دي بري كومبيلاتور ديال سي اس اس. دونك كيزيدوكم واحد لي فونكسيوناليتي اخرين اون بليس على سي اس اس اللي فريمون غادي يهنيوكم في الديفلوبمون، مثلا ديكلاريو دي فاريابل، دي فونكسيون، دي ميكسين اكسيتيرا. المهم رابيدمون لا ديفيرونس بيناتهم سي بلوس بارابور للسانتاكس. بحال مثلا غير الساس و اس اس اس، لاحظ معايا في الساس ما كاينش لي زاكولات، الوغ كو في اس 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 كاينين. مثلا انا اون طونك ديفلوبور صراحه je me sens un peu plus à l'aise مع les accolades. en plus de ça كاين واحد لي حتى في السانتاكس، مثلا في الامبورت كاينه اون ديفيرونس اكسيتيرا. المهم بلوز او موان سي دي ديفيرونس في السانتاكس. اوكي دونك نتوما ما ديرونجاوش في هادشي. دونك شنو غادي نقدر ندير هنا less وندير ستيل less، كليك على اونتري. ديجا انا عندي داك البروجي، نكري واحد بالساس، كليك على اونتري. المهم داير سي دي نو. دونك شنو غيزيدنا هادشي؟ اون فيت الا كرييتيه بلا هاد كيف ما درت في الاول، درت بحال هكا، الا كرييتيه غير هكا يعطيك ان بروجي اللي خدام بالسي اس اس، يعني داكشي تراديسيونيل، فهمتي؟ غتخدم بالسي اس اس. الا درتيه بالساس يعطيك دي فيشي بوين ساس، دونك غتخدم بهاد السانتاكس. كاين الناس عاوتاني اللي يقول لك لا انا كنفضل ليس، ها هو كيعطيك لا بوسيبيليتي تخدم بالليس، فهمتي؟ انا صراحه كيعجبني اس اس اس، و اون فيت انا لابليكاسيون كو جافي ايماجيني، انا تخيلت واحد لابليكاسيون ديال الفوت، وقلت نخدم باس اس اس حيت هو اللي كيعجبني صراحه. دونك فوالا نخدمو باس اس اس، وغادي لابليكاسيون تكون عندها علاقه بالكره. دونك ça va concerner des équipes avec des joueurs. Donc voilà, on clique à l'entrée. Une fois c'est fait, تعطينا هاد l'application. وهاد l'application إلا لاحظتوا غادي تلقاوها خدامة ب SCSS. les fichiers voilà les fichiers CSS ديالهم يكونوا de type .scss. donc نقدر نخدم بهاد السانتاكس. وديغيغ Angular راه هو كيشد هاد لي فيشي كيحولهم ل CSS، حيت نافيغاتور اون فيت ديغيغ كيفهم غير CSS. donc voilà une fois c'est fait هادشي c'est fait. دونك اجيو ندير واحد القضيه حنا هنا، نحلو هذا هنا مزيان، ونجيو نكملو هادشي اللي كان لينا هنا. اون فوا غادي ديرو لا كوموند، غدير cd ان جي فوتبول، هادي لابليكاسيون ديالنا، وغندير واحد ان جي سيرف.
nécessaire, ça va prendre un peu de temps, ماشي بزاف mais مهم. غادي تلونسا لينا في هاد السيرفر في هاد البور 4200. دونك اون فوا سي في المهم نتسناو يلا 10%. انا غندير بوز. دونك فوالا دابا تلونسات لابليكاسيون ديالنا. اجي نشوفو شنو غادي تعطينا. نجي فوتبول اب عطاتنا هادشي هذا. سي ان اكزامبل فهمتي سامبل ديال لابليكاسيون انجولار. دابا خدم لينا داكشي ديال انجولار سي لاي. اجيو المره الجايه نشوفو فريمون هاد الكود مناش متكون ونشوفو دوك لي بريك اسونسيال كيفاش لابليكاسيون ديالنا انجولار كتلونسا. دونك كنتمنى تكون بانت لكم الفكره. الا عندكم دي كيسيون نيزيتي با سولوني في يوتيوب ولا فيسبوك لينكدين اللي عجبكم. الله يسخر لكم الله يعاونكم.